شباب سد هذا الحاجه. بصحتك العزيز، بصحتك. اضرب كاس اتاي ورياض يحب كل يشرب ما تشوف الماء. في وجه الحاج عيسى تشوف الصبر والثبات تاع إنسان يمكن ما شافش يوم راحة في حياته، لكنه مستسلم لواش عطاله ربي، ومقتنع أنه الابتلاء هو زكاة نفس، وأنه ربي إذا حب عبده ابتلاه. ما كاش وين هنا كازوزه الحاج ولا؟ ما كان والو. الكازوزه طلع الفوق. اوه. هاو. وين الفوق؟ الفوق، الحانوت الفوق. بعيد بزاف منا، نقدروا نروحوا نمشيو. واه تمشي، ما تقدرش تروح تمشي، تضرب واحد نص ساعة ولا ساعة كاع. هكذا. هاو. الحاج عيسى بعد ما فوت معنا نهار شباب ما على بالوش بلي كاين مفاجأة هايلة له، وبلي ربي فتح له باب رزق اللي ما كانش كاع يستنى فيها. يا درا كيفاش راح تكون ردة الفعل تاعو. يا الحاج. نعم. هاي supérette هذه ماشي supérette. ال supérette هذه جابوها جديدة. اوه. مانيش عارف شكون حطها لنا، ولا جوارين ولا مانيش عارف. هاي تخير حاجة تشربها الحاج. هاو الحاج قلت لي ما كاش supérette، هاي supérette. ما حطوها غير كيما حطوها لهنا. هاي لك، واش تشرب الحاج؟ تشرب قرعة؟ تشرب قرعة رامي؟ هاك صحتك. صحتك الحاج. تاكل شيبس؟ يا هاك. خلاص c'est bon ما تاكل والو. صحتك الحاج. هاي كاينه supérette وقلت لي ما كاش، شوف. انا ما شفتهاش، انا jamais شفتها لهنا. ما كاش منها. هاي قلت لي نمشيو 2 كيلومترات باش نروحو حتى نشرفوا. نلحقوا للفوق. هذه راهي غير قريبه. الحاج. نعم. هذه supérette من اليوم راهي تاعك. الله يحفظك. صحتك. ما تبكيش يا الحاج، دموعك غالية علينا، انت بابانا وخونا وواجب علينا نعاونوك ونوقفوا معاك. حنا رانا غير بعثنا ربي ليك. صحتك الحاج. خلاص دوكا ما تزيدش تروح للغرب وتخلي رياض ومحمد ولي دايما معاهم هنا الحاج. راك قدام دار وراك تسترزق. الله يستر. صحتك الحاج، صحتك. صحتك. تستاهل. سمك. صحتك. والجار كيفاه؟ والجار كيفاه؟ الجار اي. السلام عليكم خويا مصطفى. السلام عليكم. ça va خويا العزيز، لاباس؟ بارك عليك خويا، لاباس. خلاه يخدم انا parce que راهو en face دارك، ما كاش مشكل. قال لي هنايا ماذا بينا تكون هنا حانوت قريبه. شوف السيد قال لكم يخدم على روحه، يستسقى على روحه وما كاش مشكلة، يخدم على روحه ويجي في الرزق غير لهنا يدي خير اللي راح على العزمويه. او قال لك ريحنا واسترزق وما عندوش مشكل. ما كاينش مشكل. الله يستركم، الله يستركم. يا بالبركة عليك الحاج. مليح هذوك كي عندكم supérette صغيرة تولوا تشروا عليها. احنا ماذا بينا يعمرها ونزيدوا نشرو منها. يا الحمد لله يا ربي. كي ولا يجي طفل صغير لهنا يشري يولي. الله يسترك. ربي يحفظك. احنا من ذاك ما نكونوش لهنا. الله يحفظكم. حنايا نكونوا غايبين. الله يحفظك.